السلام عليكم ورحمة الله. بداية كنشكروا جمعية التجار قنيطره على هذا المجهود الجبار اللي بذلوه، اللجنة التنظيمية كذلك على حسن التسيير والتنظيم، الاخوان الحكام، الفريق الخصم اللي كذلك كان في تعامل مع المقابلة بنديه. بالنسبة للتتويج ديال اصاله الشاي، راه جا من واحد المجهود كذلك الجبار بروح جماعية قتالية منذ المباريات الاولى تواليا، والشكر للجميع على التتويج هذا وفرحونا كاملين، وان شاء الله مسيره موفقة لهم وحظ موفق للاخوان اللي شاركوا كاملين، الفرق كاملة كل فريق بالاسم ديالو، والله يوفق الجميع. وشكر خاص للجنة المنظمة مرة اخرى. وبقى كلمة للاخ العميد الفريق السي عادل. سي عادل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تبارك الله على التنظيم داز مزيان الحمد لله، واخا الحكام شوية مزيان تبارك الله تا هما. وبالنسبة للعابه ديالنا تبارك الله لعبوا مزيان وتقاتلوا داروا المجهود ديالهم، وسمحوا لنا على هذا الازعاج ديالكم لا غلطنا في شي واحد ولا شي حاجة. تبارك الله عليك. السلام عليكم ورحمة الله. تنشكر جمعية تجار مدينة القنيطره على المبادرة هذه اللي مستحسنه، فيها واحد التعارف على تعرفنا على فروق وتعرفنا على بعضياتنا، وتنتمنى ان شاء الله الرحمن الرحيم يكونوا عاوتاني ان شاء الله مسابقات اخرى اللي نزيدوا نتعرفوا فيها عاوتاني على بعضياتنا. المهم المشاركة ديال فريق اصاله الشاي هذا العام هذا اول مشاركة ديالو، وكان ان شاء الله حقق هذا اللقب عن جداره واستحقاق، وان شاء الله نتمنوا من هنا لقدام نعاودوا عاوتاني معكم مشاركات اخرين. وشكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. هاد الدورة الثانية اللي نظمتها جمعية تجار مدينة القنيطره بنجاح، وكنشكر جميع الفرق اللي شاركت في هذا الدوري هذا اللي ديال رمضان. كان احسن مشاركة، والرياضة اخلاق الحمد لله، وهذا الشيء كامل التعارف ما بين الفراقي بين مناطق اخرى، ما بين الساكنيه معموره ولاد وجيه. الحمد لله هذا الشيء كان واحد الحافز ما بين اللعابه، وكان داك الشيء تبارك الله في المستوى. وهذه الدورة الثانية، وتنتهوا ان شاء الله راه غيكونوا دورات اخرين ان شاء الله في المستقبل ان شاء الله. في هذه الايامات ان شاء الله غيكونوا شي دورات اخرين ديال الرياضة ديال les coupes مع فراقي اخرين، مع جمعيات، مع هيئات ديال كما اللي دارت الدورة الاولى اللي كنا دوزنا مع الهيئة المحامين، سميتو الطاقة الحرارية والجمارك، سميتو الاساتذة. وكنشكروا جميع سميتو الطاقم ديال اللجنة المنظمة اللي كان فيها السي هشام وسي جمال، السي حسن، السي عثمان. شكروا الجميع. وهذه فرحه ديال الفريق اللي دا البطولة، فرحان بسميتو ديالو، واصاله الشاي اللي هما اللي داو، فرحانين بهذا النصر هذا. وان شاء الله فرصة قادمة للفريق اللي داير، وتحية للجميع. السلام عليكم. كنشكروا جمعية التجار على التنظيم ديال الدوري هذا اللي كان رائع وزوين، واخا خسرنا ال finale ماشي مشكل، روح رياضية. وكنهنئوا الفريق ديال اصاله الشاي، و ان شاء الله رمضان الجاي ان شاء الله. يلا تبارك الله عليكم، الله يحفظكم. السلام عليكم. تيغو دار طارق، رئيس ومدرب النهضة القنيطريه للمصارعه. فرحنا بزاف بهذه الدعوة ديال هذا الحفل اللي عيطوا لنا خوتنا التجار. والجميل في هذا ان المدرب والبطل اسامة اسد راه ولاد المنطقة التجارية ديال الخبازات، هذا هو الجميل. وكنشكرهم بزاف على هذه الاستضافة اللي رحبوا بنا بزاف ساكن. اولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المهم كنفتخر بانني ولد مدينة القنيطره، وكنبغي نشكر هاد الناس على الاستقبال اللي استقبلونا، وهاد الدعوة اللي دعاونا الحفلة ديال كره القدم المصغرة. وكنبغي نشكر جميع اعضاء الجمعية هذه اللي استقبلونا احسن استقبال، وشكرا. معكم بوعزون ديس، مدرب المنتخب الوطني المصارعة. تنشكروا جمعية تجار الرياضة على هذا النداء التكريم ديال البطل ديالنا اسامة اسد، واللي شرفنا وشرف المدرب تاعو مدرب، ونتمناو التوفيق ليه في في الالعاب الاولمبية ان شاء الله، وحققنا شي نتيجة مزيانه. شكرا لجميع الحضور الكريم اللي حضروا معنا في هذا اللقاء ديال هذا التكريم الرياضي اللي نظمته جمعية تجار مدينة القنيطره في النسخة ديالها الثانية، اللي الحمد لله وفقنا الله لهذا النجاح ديال هذا الدوري هذا. وكنشكروا جميع الفرق اللي شاركت معنا في هذا الدوري هذا اللي كنعتبروه ضمن العنوان ديالو الرياضة اخلاق. وشكرا لجميع الفرق، شكرا لجميع الوجوه الرياضية اللي شاركت معنا اليوم في هذا الحفل ديال التكريم، شكرا لجميع التجار ديال مدينة القنيطره. والحمد لله على هذا التكريم هذا وعلى هذا التعارف هذا مع هاد الفرق ومع هاد الاخوان في مجال الرياضة، من اجل ربط العلاقات مع الرياضيين، وكذلك ربط علاقات التواصل مع التجار تا هما في هذا المجال هذا. وان شاء الله في نسخه ثالثة ان شاء الله عاوتاني يكون واحد دوري اخر ان شاء الله اللي كنتمناو له مستقبلا يبدا يكبر هذا الدوري هذا، تكون عنده واحد الاشعاع بالنسبة لجمعية تجار مدينة القنيطره والتاجر ديال مدينة القنيطره، وكذلك اشعاع لمدينة القنيطره. وشكرا للجميع وشكرا لجميع الحضور الكرام. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.